بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ على بركة الرحمن. خوتي دخلتنا واحد واسمها واحد tapis تاع تجي في الكوزينة، تجي في الدار، المهم مريقلة فيها سواع تاع كوزينة، فيها شابة بزاف، وسومتها في المنام وما كاش بإذن الرحمن. في المنام وما كاش، رخيصة وكبيرة. شحال فيها هكا طول حسين؟ يا بالك واحد 70، بالك واحد 60 70 سنتيم. 70 اكثر من 60، 70 على 50، 70 على نص متر. شابة كبيرة وما شاء الله. سلام، مرحبا بكم كامل خوتي. طلعوا لنا ال live، بارطاجيو لنا الفيديو هذا خوتي باش الناس تسمع بهذا واسمها. هذه شابة بزاف، شابة بزاف هذه شابة. خليهم يطلعوا باش يشوفوا كاع واش عندنا حسين. خدمة يبقاو يعاودوا في الفيديو. لا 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 حسين، يشوفوا direct. شوف هذه بدينا بهذه، هي هذه خوتي. هذه عبكم شحال السومه؟ 25000، فيها 70 على 50، à peu près 70 على 50 هي فيها ما شاء الله. المهم 25 ورحي ام طلعوا معنا ما شاء الله حسين. بارطاجيو لنا خوتي. انا تاني طليت في ال live، انا تاني طليت في ال live. المهم 25 ورحي ريقل. مرحبا بكم كامل، مرحبا بكم كامل. 25 ورحي اللوز، سلعة لوزي خوتي، سلعة لوزي بإذن الرحمن. امين ان شاء الله، امين. بارك الله فيك، ربي يحفظك، ربي يجازيك. هذه 25 ثاني، هذه love حسين، هذه love هذه عند الباب تجي هكذا. 25 هذه تاع ال coquillage، coquillage مريقله. هذه تحبوها، هذه خطاليفات جبناها خوتي، هذه خدمناها، هذه قلب في وسط الطريق. هذه مليحة حسين، كي زعما هنا في بليده تصيب قلب في وسط الطريق وتجوز من التحت. ها حسين والله غير مريقله. هذه كيف خدموها بالور، هذه كاين منها ولا غير يتمسخروا؟ ورد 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 هكذا مخدومة. وانت كفاية في الوسط. ها وانت كفاية في الوسط. خلاص مليحة. 25000 خوتي، 25. شوف مازال هذا، مازال هذا تاع المرجان، هذا شباب هذايا 25. هذيك شغل هذا صابله ومليها البحر حسين. هذه رملة، هذه رملة وهنايا البحر وغير قدامها. وتشوف هذه كاين هذه تاع واسمو كرابا، كرابا. هذا تصيبو في الروشيات حسين. مليح هذا 25000 خوتي، سلعتكم ما شاء الله. بارك الله فيك اختي، مرحبا بكم كامل، مرحبا بكم كامل خوتي، مرحبا بكم كامل. كاينه منها، كاين باذن الرحمن، كاين اللي يجي غدوه ان شاء الله يصيب منها، اللي يجي غدوه ان شاء الله يصيب. هذه هاي المنطاد، ها المنطاد انسان. هذه المنطاد وين تجي؟ في الدخلة ثاني. وهذا الماء، هذا الماء هذا حسين من تحت. شغل طروادي، الماء طروادي. Digital مريقله خوتي. ونصولديو لكم ثاني واحد rideau تاع كوزينه، دوك نصولديوه. اروحوا تشوفوا معنا خوتي. مرحبا بكم، مرحبا بكم، وبارطاجيو لنا ال live الله يجازيكم. ها خوتي هذايا هذا طويل، وريت شوف هذا خوتي طويل ولكن ماشي مخدوم، ماشي مخدوم هنا، ما فيش les anneaux هنايا. شحال كنا نبيعو في حسين هذا الواحد؟ طويل بعنا 70000 وقيله، 70000. 70 طويل. شوف هذا الطويل دير له 40000 هكذا، طويل هذا 40. طويل الله اعلم ما كاش بزاف، ما كاش القصير كي عندك بزاف. هذا كاع 40000، كاع 40000. حب à rayures واش حب، المهم بلا les anneaux. روحوا للخياطه او قدامنا خياط، عندنا خياط قدامنا اللي قال لكم واسمو 40000 ورحي 40000، 40000 خوتي، 40000 برك. شحال يخدموا لهم زعما؟ واحد 5000 بالك هكا، 5000 برك. هذا خوتي هذا 20000 برك. هيا 20000 rideau تاع كوزينه، 20000. ها rideau 20000، ها 20000. خدموا له غير les anneaux، ها les anneaux تاع الحديد ولا بلاستيك. انسان يريقل له 3 ولا 4 حبات ويريقل كوزينه ما شاء الله تاع زوالي خوتي. حنا نحبوا الزوالي، تحية الزواوله باينة. 20000 برك كاين منه خوتي. اللي يجي غدوه باذن الرحمن يصيب هذا تاع 20000 كامل، rideau كوزينه 20000. وهذيك واسمها. ال tapis ثاني ب 25، سما 45,000. الكوزينة تتعمر باذن الرحمن. تدي زوج لثلاثه، واحدة في فريجيدير، واحدة في cuisinière، وال rideau اي مريقله الحالة باذن الرحمن. المهم هذا 20 mille. بارطاجيونا غير ال live خوتي، خوتي بارطاجيونا ال live برك. هذه وشنو يا حسين؟ بيجاما. هذه بيجاما هذه، ايه مازالت لنا هنايا. فيه. هكا بصح عجبتهم هذه حسين، ايه عجبتهم بزاف. شاك داير لها حسين؟ كانت 100 ودرنا لها 90. مليحة سومه، عجبتهم السومه. عجبتهم. 90,000 برك خوتي. بيجاما هذه بيجاما ماشي تاع الانسان يضربها برقده، باذن الرحمن يخرج ما شاء الله. هذه بيجاما. هذه كي تعطيها للراجل يريح، كي يجي للدار تعطي له وحده هكذا يريح من راسو ويضربها برقده بهذه، بالبيجاما هذه غير ما شاء الله يصبح مريقل باذن الرحمن، يصبح مريقل، يصبح مريقل باذن الرحمن. هذا واش عندنا حسين؟ وتشوف سربيتها عندنا لتحت حسين هذه. ايه. عندنا، ايه نوروها لهم، ايه ايه خليهم يشوفوها. هذه شابه تاع بنت خوتي، هذه شابه، غدوه ان شاء الله نروح بروفيتيو منها. دير عند الباب وريقل خويا. ال tapis ال couloir مازال كاين، كاين normalement tapis couloir. شوية ماشي حاجه، ها. هذه قالت لك تكون حسين، وحده قالت لك نسكن في ولادي عيش بصح ما نعرفش بلاصه. في ولادي عيش ما تعرفش؟ سوق النور، البوسطه تاع جواجله، سوق النور. سوق النور. هذا سوق النور، داخل سوق النور في الجواجله، البوسطه تاع الجواجله داخل سوق النور. خوتي تاع Alger كاع يعرفونا، سقسيهم يقولوا لك ولا لا؟ لا حسين؟ اه تاع Alger. سقسي تاع اختي، عيطي تاع Alger يقولوا لك وين رانا. تاع شوف سقسي تاع بن جراح، سقسي تاع بيرتوتا، سقسي تاع واسمو كاع خاوتي تاع Alger كاع سقسيهم. اميجو ما شاء الله، الله يبارك، ربي يزيد ويبارك ان شاء الله. ومرحبا بهم وبكم ثاني خاوتي تاع بريده، مرحبا بكم خاوتي تاع مديه، جاونا ثاني حسين. تاع مديه. والله غير جاونا ما شاء الله، مرحبا بكم. من البسكره. من البسكره وجاونا حسين، ايه من البسكره وجاونا. البسكره وجاونا. تاع وهران هذوك ما تحكيش، تاع وهران تاع كاين باذن الله، كاين couverture تاع 150 درنا لها 145 وتاع 110 اذا كان كاين في زوج كاين، مرحبا بك. المهم خوتي بارك الله فيكم. زيد هذا حسين، كاين هذا rideau، هذا جيبو. rideau. ايه كيما الاخر ثاني، هذا ثاني شباب، هذا ال rideau هذا ثاني ماشي مخدوم حسين، شباب ثاني شباب لولا، هذا لولا ثاني احسبوا لهم كيما الاخر 40,000. غدوه ايه طويل نشارجيوه ونحسبوا لكم 40,000 ثاني. ها وبلا les anneaux، هذا كنا نخدموا فيه، كنا كنا نديرو فيه. ايه هذا فيه متر ونص، حنا كنا نخدموا فيه هذا ودوكا اللي كيدوه لكم معليش normal. هذا وين تفكرناه في الحقيقة 40,000 وريقل، ريقل للدار، ريقل ال hall، الصالون، ريقل الحالة وخلاص. المهم انسان ال rideau قدامه وخلاص، ساتر روحه وربي يسرنا. من حراش في القطار وين نهبط؟ اهبطي في بني مراد. couvre-lit تاع الاطفال كاين، كاين. القليعه مرحبا بكم ثاني خوتي تاع القليعه ثاني، نحبوكم نحبوكم في الله خوتي تاع قليعه، مرحبا بكم تاع 58 ولايه، مرحبا بكم. هذا واش عندنا حسين؟ خوتنا بارك الله فيكم، الله يعطيكم ما تمناو. بارطاجيونا غير هذا الفيديو الله يجازيكم، بارك الله فيكم، الله يحفظك خويا، بارك الله فيك، ربي يجازيك. التوصيل ما عندناش. بارك الله فيكم خوتنا، الله يجازيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.